سؤال رقم 1. حسب مفهوم برازيليوس يمكن إنتاج الزيوت في خلايا النبات فقط. خلايا النبات فقط، لأن يا دكتورنا بريزيليوس قسمها على حسب مين؟ قسمها على حسب المصدر، على حسب هي نبات ولا حيوان. رقم 2. أنا اللي فعلا السبق في تحضير أول مركب عضوي. يا دكتورنا أول مركب عضوي. حلو جدا. أول مركب مش أبسط مركب، اليوريا مش أبسط مركب عضوي. رقم 3. جميع ميالي يعد من نتاج ترويد فوز المعدة هتكون ذلك. إنتاج العديد من المركبات التي لا تحتوي على عنصر الكربون. تمام، هي أصلا إنتاج العديد من المركبات التي تحتوي، كلمة لا دي كلمة غلط. تمام، يبقى دي الغلط. تمام. أمكن التمييز بين المركبات العضوية عن طريق البنية التركيبية، صح. انتعاش الاقتصاد في مجالات متعددة لأنه أنتج ملايين المركبات، صح. إمكانية إنتاج الدهون خارج جسم الحيوان، احنا قلنا المرة اللي فاتت إن احنا حضرنا مركب عضوي. رقم 3، عشان كده في زيوت صناعية. رقم 4، مروان. أنا عندي تسخين سيانة الأمونيوم 1 ميالي معدة. جيم. 4 يا دكتورنا هتبقى جيم. يحدث انحلال حراري. تمام، بص ركز. دلوقتي عند تسخين ثانويات الأمونيا بيحدث جميع مآلي. دلوقتي لما احنا جينا نقول إن احنا عندنا AG يا دكتورنا CNO راحت اتفاعلت مع مين؟ مع ال NH4 اللي هي ثانويات الأمونيا مع أو ثانويات الفضة مع مين يا دكتورنا؟ كلوريد الأمونيا. راح ادانا مين؟ AgCl راصب زائد مين يا دكتورنا؟ زائد NH4 CNO. ده كان جبناه اهون، ادي HNCNO يا دكتورنا، عملنا له اعاده ترتيب، يعني خلينا السي في النص، وهنا كده يا دكتورنا ماسكه في O هنا، ماسكه في NH الناحيه دي، ماسكه في NH الناحيه دي. تمام كده احنا عملنا له اعاده ترتيب، يبقى تصبح جميع الروابط تساهميه، مفيش مشكله. يحدث اعاده ترتيب، صح يا دكتور، يتكون مركب عضوي اللي هو اليوريا. تمام، الكلام ده عند مين؟ عند التسخين. طب لو ما سخنتش كده كده هي ثانويات الامونيا مش هيحصل لها حاجه. يحدث انحلال حراري، ما حصلش انحلال حراري. تمام، انحلال حراري معناه ان هو اتفكك، يعني مثلا زي لو انا قلت لك ان ال FeCO3 راح يا دكتورنا سخناها فتفكك ل FeO زائد ثاني اكسيد الكربون، كده طلع علينا مركبين، دي اسمها انحلال حراري. لكن هو حصل اعادة ترتيب بس، المركب ما اتفككش. رقم 5. عند خلط محتويات سيانة الفضة وكلوريد الأمونيوم من المتوقع من مجموعة التركيب على مركبات غير عضوية. 5 يا دكتورنا. حلو، هو ما سخنش، ادام هو ما سخنش يبقى هو واقف عند الخطوة الأولانية، يعني هو واقف هنا، وقف في الخطوه دي وكلها مركبات، ده غير عضوي ده غير عضوي ده غير عضوي ده غير عضوي. تمام، ادام ما سخنش يبقى كلها مين؟ غير عضويه. محدش ينخدع لان ده سؤال خدع. رقم 6، يلا يا عائشه. تمام. جميع مركبات الطلاء غير عضوية ما عدا باء. 6 يا دكتورنا هتبقى الاجابه ب. تمام، بص ركز، انا عايزك تبقى مركز. ده هو رمز اليوريا، اليوريا رمزها مين؟ CO ماسكه في NH2 يا دكتورنا، ماسكه في NH2 يا دكتورنا. تمام، يعني عبارة عن كربونة واحدة ماسكة في أكسجيناية واحدة ماسكة في NH2 الكل أس 2، ده هو اليوريا، يبقى ده يوريا ده يوريا. تمام. رقم 7، واليوريا مركب عضوي. أي من صيغ التلات تعبر عن اليوريا فتبقى ألف. هتبقى ألف يا دكتورنا، هو عمال بيجمع، يبقى دي صيغة اليوريا، دي صيغة اليوريا. جينا ممكن نقول لك إن السي ماسكة في 4H ماسكة في N2 ماسكة في O، ما هو دي برضه يوريا، دي صيغة جزيئية. تمام، يبقى ألف. رقم 8، اليوريا مركب عضوي يحتوي ذرات العناصر الآتية على العناصر دي، يعني تبقى جيم. تبقى جيم، ترتبط فيه ذرة كربون بذرتين نيتروجين وذرة أكسجين. أهو أدي يا دكتورنا اليوريا، لازم ترسمها بدل المرة 3-4 مرات. طب ما أنت راسمها فوق يا دكتور، يعني ما حدش يجيب باله مثلا إن أنا راسمها فوق، طب ما تستخدم، لا أنا لازم أرسمها مرة واثنين وثلاثة. حلو، عشان أحفظ الرسمة. يبقى ترتبط فيه ذرة كربون بذرتين مين؟ نيتروجين يا دكتورنا وذرة أكسجين واحدة. تمام، حلو ممتاز. رقم 9،
أي نبرات اختيارية صحيحة فيما كل نبرات اختيارية صحيحة فيما عدا هتبقى دال. ده يا دكتورنا مركب عضوي اهو، مركب عضوي، لكن ده يا دكتورنا مركب غير عضوي. تمام. كل من ال A وال B محللهم جيد توصيل الكهرباء ما حصلش. تمام. خلي بالك هو بيسألك على ما عدا. كل من A ده حمض الخليك ريحة الخل، ده الأمونيا عنده ريحة أمونيا. كل من مركبين A و B يذوبان في الماء واخدين في الباب الثالث إن ده بيتأين بدرجة ضعيفة يعني بيدوب في المية، وده أصلا كده كده مركب غير عضوي يعني بيدوب في المية. المركب A يمثل حمض ضعيف، صح يا دكتورنا، واخدينها في الباب الثالث. ومحلول المركب B قاعدة ضعيفة واخدينها يا دكتورنا في الباب الثالث وفي الباب الثاني. رقم 10. أحد هذين المركبين يمثل مركب عضوي وآخر غير عضوي. هي A هتبقى غير عضوي و B عضوي، تمام. هتبقى باء. السريع يا دكتورنا تمام هيكون مين؟ هيكون غير عضوي، غير عضوي. لكن البطيء يا دكتورنا هيكون مين؟ هيكون عضوي. اوكي. يبقى 10 هتكون ب يا دكتور محلوله جيد التوصيل للكهرباء لانه غير عضوي، والتاني رديء التوصيل للكهرباء. رقم 11 يلا يا محمد يا سمير. جميع الصيغ البنائية الآتية صحيحة ما عدا ألف. هتبقى ألف يا دكتورنا. ليه ألف غلط؟ علشان دي بتكون 3 روابط ودي برضو بتكون 3 روابط. 12 الشكل المقابل على هيئة إيه المركب يتميز بأنها تبقى باء. هتبقى ب يا دكتورنا حلقة غير متجانسة ولا يوصل التيار الكهربي. 13 تتشابه زوميرات في الكتلة الجزيئية. الكتلة الجزيئية بيبقى ليهم نفس الكتلة الجزيئية، يعني نفس الصيغة نفس الصيغة الجزيئية. كلمة الكتلة الجزيئية هي نفس المعنى بتاع يا دكتورنا الصيغة الجزيئية، هي نفس المعنى. 14 طب إيه هي الصيغة الأولية؟ الصيغة الأولية يعني مثلا لو أنا قلت لك إن إحنا عندنا C2 H مثلا 4، دي صيغة جزيئية اهي. الأولية منها إن أنا أقول لك CH2 بس، يبقى إحنا كده جبنا مين؟ جبنا الاختصار بتاعها. تمام؟ أيوة. 14 أي من أزواج المركبات التالية يعتبر من المتشابهات الجزيئية تبقى دال. هتبقى دال يا دكتورنا، لأن إيه المتشابهة الجزيئية هي التشابه في عدد كل حاجة. يعني ده عنده كربونتين، ده عنده 4 اتشات عنده أكسجين، ده عنده كربونتين عنده 4 اتشات عنده 2 أكسجين، فيا دكتورنا هتبقى دال لأنها تشابه في الصيغة الجزيئية واختلاف في الصيغة البنائية بيؤدي إلى اختلاف مين؟ خاص الفيزيائي والكيميائي. 15 كل من A و B مركبان لهما صيغة جزيئية C2H6O والصيغة العامة لهما A و B. أي من الاختيارات التالية صحيح؟ معرفتش الحلة دي. بص ركز، هو مديك صيغة فوق يبقى لازم ترسمها بنفس الرسمة اللي هو اديها لك. الR معناها عدد ذرات كربون، عدد ذرات الكربون. تمام. أي R هنشوفها في خلال الكيمياء العضوية معناها عدد ذرات الكربون. يبقى دلوقتي ادي كربونة ماسكة يا دكتورنا في كربونة ماسكة في OH. نكمل الاتشات، هتبقى هنا اتشاية ماسكة هنا اتشاية، هنا اتشاية يا دكتورنا ماسكة في اتشاية ماسكة في اتشاية. تمام. يبقى دي المركب ايه. طب والمركب بي هيبقى يا دكتورنا برضه نفس الكلام CH3 ماسكة في O ماسكة في CH3. اوكي. دلوقتي يا دكتورنا ده هيكون هو الكحول الإيثيلي، وده يا دكتورنا هيكون مين؟ إيثر ثنائي الميثايل. تمام. طيب المركب ايه اللي هو الكحول مثلا درجة انصهاره أقل، لا ده بالسالب أصلا، احنا واخدينها المرة اللي فاتت على السبورة. طب يتفاعل المركب A مع الصوديوم؟ الكحول بيتفاعل مع الصوديوم، بينما البي لا يتفاعل، يبقى صح يا دكتور. دي الإجابة. تمام. تمام. سبورات مهمة جدا. 16 يلا يا ملك. انا ما عملتش 16. تعالي هو نجرب. قعدت ادعي ان ما يجيش عليا 16 النصيب بقى، او يجي عليا الدور 16، بس هو حظوظ. النصيب بقى والله. عارفة اللي هو ايه، ابقى مذاكر كل حاجة بس الحتة ده هي اللي ما ظبطتش،
هتجيلك. والله العظيم قعدت اقول يا رب ما يجي عليا الدور في 16 ولا 17 والاخر جت في 16 و17. جت برضه. الجدول المقابل بيمثل صيغتين للمركبين عضويتين A و B. ما وجه التشابه بينهما؟ بصي دلوقتي ده 5 كربونات صح؟ يبقى هنروح نقول له C5. عندك كام اتش يا دكتورنا؟ لو عديتي 3 في 4 ب 12. طب الناحية التانية عندك كام كربونة؟ عندي 5. تمام؟ طب عندك كام اتش يا دكتورنا؟ لو عديتي هتلاقيهم تقريبا برضو 12. يبقى هما متشابهين فين؟ في الصيغة الجزيئية صح؟ تمام. يبقى مبدئيا هما متشابهين في الصيغة الجزيئية. طيب تفتكري هل هما متشابهين في الصيغة البنائية؟ لا. طب هل هما متشابهين مثلا في درجة الغليان؟ ده مركب وده مركب، يبقى أكيد مختلفين. تمام؟ يبقى أكيد مختلفين. يبقى قدامناش غير مين؟ احنا لسه قايلين من شوية إن الصيغة الجزيئية هي نفس الكتلة المولية. يعني لو جيتي حسبتيها كتلة مولية ال 12 في 5 زائد الواحد في 12 تطلع رقم هو نفس ال 12 في 5 زائد الواحد في 12 تطلع نفس الرقم. تمام؟ 17 بنفس الطريقة. 17 هو بيغششك السؤال. بص ركزي كده. هو قالك ان احنا عندنا 2 كربون 4 هيدروجين 1 اكسجين صح؟ العضوية حلاوتها في كده بقى ان هو بيغششنا السؤال نفسه يعني بيغششنا الإجابة في السؤال. دلوقتي معنى كده ان احنا محتاجين دايما يكون عندنا كربونتين 4 هيدروجين واكسجين. تعالي نشوف. ده كربونتين 4 هيدروجين و2 اكسجين، كربونتين 4 هيدروجين و4 اكسجين. تمام. يبقى اتفقان في درجة الغليان؟ لا، ده مركب وده مركب، يبقى اكيد مش متفقين. ما احنا قلنا ان هي يا دكتورنا بتتفق في الصيغة لكن ما بتتفقش في حاجة تانية. اوكي. طب يا دكتورنا ده كربونتين 4 اتش و2 اكسجين ماشي، لكن دي كربونة واحدة يبقى اكيد مش متفقان يعني مبدئيا. طب يا دكتورنا دي كربونتين 4 اتش ولا كام اتش دي كربونتين و6 اتش، احنا عايزين 4 اتش بس يبقى دي غلط. طب هاتي دال 2 كربون 4 اتش و2 اكسجين صح. 2 كربون و4 اتش و2 اكسجين يبقى صح. بيختلفان في الخواص الكيميائية والفيزيائية؟ يا دكتور مختلفين اهو. حلو. فهمتيها؟ فهمت. يلا 12 او 18. 12 يا مستر هتبقى دال. 18 هتبقى ايه؟ هتبقى جيم. بص ركزي. احنا ما خدناش حاجه اسمها الميثيلين فهنستبعدها، هناخدها الحصه الجايه. انا ما قلت ايه. ما هقولك اهو. ترتيب الذرات هي هتبقى دال. ترتيب الذرات اصل هو دي ايزومرات يعني عائلات مختلفه. تمام. يبقى لا برضه. طب عدد مجموعات الميثايل انا ما اعرفش يعني ايه ميثايل، يبقى احنا ما خدناهاش. تمام. طب الصيغه الاوليه لسه دلوقتي حالا محمد سائلنا يا دكتورنا C4H5 او C4H10. الصيغه الاوليه بتاعتها تبقى كام؟ اقسم على الاثنين يبقى C2H كام؟ H5 يا دكتور. يبقى فعلا متشابهين. تمام. اتفقنا. 19. تمام. 19 يا مستر هتبقى جيم. 19 هتبقى جيم. أهمية أكسيد النحاس يا دكتورنا 2 في تجربة الكشف عن مكونات المادة العضوية هتبقى مادة مؤكسدة لمكونات المادة العضوية صح يا دكتور. طب عرفت منين؟ جبنا الكربون اللي اتفاعل مع CO يا دكتورنا راح الناحية التانية فادانا مين؟ ادانا الCU زائد ثاني أكسيد الكربون. دلوقتي ده كان موجب 2 يتحول لصفر يبقى حصل له عملية مين؟ حصل له عملية اختزال فهو عامل مؤكسد. طب نفس الكلام مع الهيدروجين لما اتفاعل مع CuO يا دكتورنا اتحول لمين؟ اتحول لCU زائد المية. طب يا دكتورنا هنا كانت موجب 2 اتحولت لصفر يبقى حصل له عملية مين؟ اختزال فهو عامل مؤكسد. حلو. 20 يا ملك. 20 يا مستر هتبقى جيم. 20 هتبقى جيم. ممتاز.
بص ركز دلوقتي بالاستعانة بقطعة البلاستيك. قطعة البلاستيك دي معناها ان هي مادة عضوية، قماش، بلاستيك، خشب، عظم، كل دي حاجات عضوية. يمكننا الحصول على كربونات الكالسيوم كالتالي. هو كربونات الكالسيوم كنا بنيجي نسميها CaCO3 يا دكتورنا، دي كربونات الكالسيوم. معنى كده ان هي فيها كربونات، والكربونات هيكشف على مين؟ على الكربون. ما هو ادام خرج لي كربونات، ما هو يمكننا الحصول على كربونات الكالسيوم، يبقى احنا داخلين بكربون، يبقى تسخينها بشدة مع COO يا دكتورنا علشان يخرج مين؟ ثاني اكسيد الكربون. تمام؟ فيطلع لي ثاني اكسيد الكربون يا دكتورنا اللي كان بيعكر ماء الجير بالشكل اللطيف ده. تمام؟ فهتبقى الاجابه ج. طب ما ظبطتش معاك بالاستبعاد يا باشا، وضعها في ماء الجير ثم اضافه CO، مش هينفع نحطها في الجير الاول. طب خلطها مع CO ثم اضافه، مفيش حاجه اسمها خلط، احنا بنفاعل ما بنخلطش احنا. تمام؟ يبقى احنا لازم نسخن. كنا في اولى ثانوي لو انت فاكر اول كلمه قلناها في كام يا ولاد؟ لا، في تانية ثانوي ترم اول، سوري تانية ثانوي ترم تاني. اول كلمة قلناها ساعتها ان في فرق بين كلمة خلط وتفاعل. التفاعل معناه ان هو سخن يعني كسر الروابط، لكن خلط معناه ان هو مثلا جاب دقيق ذرة على دقيق قمح وحطهم على بعض كده قلبهم، فما حصلش بينهم تفاعل. يلا يا فاطمة 21. الصوت يا فاطمة، علي صوتك. كده كويس. كده ممتاز. في تجربة الكشف عن عنصري الكربون والهيدروجين في مركب عضوي يمكن استخدام كل من المعادن للكشف عن ثاني أكسيد الكربون ما عدا. الإجابة ج. هتبقى الإجابة ج. بص ركزي، دي لقطة ربطها بالباب التاني، أول ما أقولها لك هتعرفيها. بصي، صوديوم، بوتاسيوم، أمونيا، كانوا مالهم؟ كانوا بيذوبوا في الماء. الله ينور عليك، أهو يذوب في الماء. في تجربة الكشف عن عنصر الكربون والهيدروجين في مركب عضوي يمكن استخدام كل مما يلي عن ثاني أكسيد الكربون. ده معناه إن ثاني أكسيد الكربون هيكون مع كله رواسب. مين اللي مش هيكون معاه راسب؟ البوتاسيوم. بس تبقى ألف. تمام؟ تمام. 22. في تجربة الكشف عن عن عنصري الكربون والهيدروجين في مركب عضوي يمكن استخدام ديت هتطلع ج. هتبقى ج. ليه برضو؟ لنفس الملحوظة، لأن بصي أهو صوديوم، بوتاسيوم، أمونيا ما بيكونوش رواسب. نفس الملحوظة بالظبط. 23. في تجربة الكشف عن عنصري الكربون والهيدروجين في مركب عضوي ماذا يحدث إذا تم استبدال ماء الجير بمحلول الصودا الكاوية؟ هتبقى الإجابة ب. 23 يا دكتورنا هتبقى الإجابة ب. لا يمكن الكشف عن وجود. ليه؟ لأن الصوديوم ما بيكونش رواسب، لسه قايلها من شوية. تمام؟ الصوديوم ما بيكونش رواسب، وإحنا عايزين حاجة تكون راسب. 24. الغاز الذي يحترق يعطي ناتجين، إحداهما يعكر ماء الجير الرائق والآخر يحول لون كبريتات النحاس 2 الأبيض إلى اللون الأزرق. هو أو تبقى أول واحدة ألف. يا بت والله ما هجاوب، انت اللي هتجاوبي. ما هما التانيين مش هينفعوا. طب استني، هو احنا كنا بنكشف على عنصر مين؟ الكربون والهيدروجين. هو مش كان دليل وجود الهيدروجين ان هو كان بيحول كبريتات النحاس البيضة الى ازرق، صح؟ ايوه. لما احنا حرقنا طرحة ملك مع مين؟ مع CuO، وحرقناها يا دكتورنا، فايه اللي حصل؟ جه هنا كده راح خلى CuSO4 يا دكتورنا بدل ما هي ابيض حولها لازرق. يبقى احنا معانا مين؟ هيدروجين. ايوه هيدروجين. تمام. طب دكتور، اتفضل.
بس هو دلوقتي قال الاتنين، يعني هو جمع بين تعكير الماء وتحويل اللون. ايه ده؟ استنى، كده انا ما قرأتش السؤال. استنى معلش، سوري، انا ما قرأتش السؤال والله. انا شفت اخر جملة. هو انت صح يا فاطمة والله. بيغير اللون. صح والله يا جماعة، سوري صح يا فاطمة والله. أنا والله ما قرأت السؤال يا جماعة، معلش سوري. هذا اعتذار رسمي مني. 25 يا فاطمة، معلش. عند حرق المركب ثم إمرار نواتج الاحتراق على كبريتات النحاس 2 المائية البيضاء وعلى ماء الجير الرائق لما يتغير لون كبريتات النحاس 2، ولكن تعكر ماء الجير. هتبقى جيم. هتبقى جيم، لأن كده مش معانا مين؟ مش معانا هيدروجين، لكن اتعكر ماء الجير، يبقى احنا معانا كربون. ممتاز. رقم 26 يا مروان من الأول. يتفق النفتالين وكبريتات النحاس ثنائي الأمن. هتكون بقى يا دكتورنا النفسلين، تمام؟ طب أنا ما خدتش النفسلين، أنا قلتها لك وأنا بقرأ معاك المذكرة المرة اللي فاتت. النفسلين مركب عضوي بس. طب كبريتات النحاس، لا أنا متأكد إن ده يا دكتورنا مركب غير عضوي. طب كلاهما صلب وكلاهما مركب غير عضوي، أنا ما أعرفش النفسلين. أي اسم غريب عضوي، أي اسم غريب عنك هيبقى عضوي، يبقى دي غلط. طب يا دكتورنا كلاهما صلب، ممكن. النفسلين مركب عضوي وكبريتات النحاس مركب غير عضوي، لحد دلوقتي أنا شايف إن دي صح، تمام. طب كلاهما سائل وكلاهما عضوي، أنا عارف إن كبريتات النحاس أصلا مش سائل، يبقى دي غلط. طب كلاهما سائل، يبقى ده برضه غلط. يبقى 27. في تجربة الكشف عن عنصري الكربون والهيدروجين التغيرات التالية للكتل المواد المستخدمة في التجربة. هتكون دي هتكون جيم يا دكتورنا. أكسيد النحاس 2 هيقل، لأن طبعا إحنا بناخد منه يعني CO من لما يتحط مع الكربون يتحول للCU زائد مين؟ زائد ثاني أكسيد الكربون. كده يا دكتورنا إحنا خدنا منه، تمام؟ خدنا من الراجل ده. طيب كبريتات النحاس يا دكتورنا إيه اللي هيحصل لها؟ ما هي هتزيد لأنها تتحول من الأبيض للأزرق، فهتبقى بدل ما هي CuSO4 بس هتبقى CuSO4 زائد المية أو دوت مية، يبقى كده كتلتها زادت. هيدروكسيد الكالسيوم يا دكتورنا، ما هو هيتعكر ماء الجير، ما هو كلمة هيتعكر يبقى هيبقى فيه رواسب، يبقى فيه مذاب وفيه مذيب، فالمحلول نفسها كتلتها هتزيد، تبقى جيم. ممتاز. رقم 28. هتكون ألف. حلو. يعتبر المركب العضوي مفتوح السلسلة الذي له الصيغة الجزيئية ده يا دكتورنا، تمام؟ بص، ادام هو CnH الاتنين N زائد الاتنين يبقى ده الكان، والالكان مركب مين؟ هيدروكربون اليفاتي، او لا ده مفيش اتنين، CnH الاتنين N، يبقى ده الكين، سوري الكين. يبقى هو يا دكتورنا اليفاتي غير مشبع، تمام؟ لو انت كنت فتحت المذكرة على الصفحة رقم 6 الدنيا هتبقى احسن حاجة معاك دلوقتي، بس الكلام ده لسه هيتشرح تاني بالتفصيل. 29. أبسط المركبات الأروماتية تكون ده. الأروماتية يعني حلقة البنزين، يعني شكله عامل كده يا دكتورنا، تمام؟ يعني بص، لما احنا نيجي نرسم ده بالهيئة التفصيلية بتاعته بيبقى شكله عامل كده، تمام؟ رابطة ثنائية، رابطة أحادية، رابطة ثنائية، رابطة أحادية، رابطة ثنائية، هنا كده هيبقى فيها هيدروجين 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 يا دكتور، تمام؟ يبقى انت معاك كام كربونة؟ معاك 6 كربونات، ومعاك كام هيدروجين؟ ومعاك 6 هيدروجينات برضو، تمام؟ ومعاك 3 روابط أحادية و3 روابط مزدوجة يا دكتور، تمام؟ فيبقى 29 الإجابة. هو مركب حلقي به 6 ذرات كربون و3 روابط مزدوجة متبادلة مع 3 روابط أحادية، تمام؟ طب أنا كنت هعرف منين الرسمة دي يا دكتور؟ يعني ما اتقالتش، هتتقال قدام، تمام؟ هو هنا بدأ يتفزلك، تمام؟ رقم 30. الجدول التالي يوضح الصيغة الجزيئية لأربع هيدروكربونات والجلوسيدان. جميع الاستنتاجات التالية صحيحة ما عدا تكون ده. هتكون ب يا دكتورنا. بص دلوقتي برضو ده سؤال يعني حرام نحله دلوقتي والله. ده يا دكتورنا كان CnH الاتنين N زائد الاتنين يبقى الكان. ده يا دكتورنا كان كام؟ CnH الاتنين N ناقص الاتنين يبقى حلقة ثلاثية يبقى القاين أو رابطة ثلاثية. ده يا دكتورنا هيكون كام؟ ده هيكون CnH الاتنين N وبس يبقى ده الكين.
ما ينفعش يكون حلقي. ليه ما ينفعش يكون حلقي؟ لانه كربونتين، يعني كربونتين هتعملهم حلقه ازاي؟ اقل حلقه لازم تكون متكونه من كام؟ من 3 كربونات، يبقى مش هينفع. طب يا دكتورنا ده لسه راسمينها ان هي حلقه مين؟ حلقه بنزين بالشكل اللطيف ده. يبقى المركب بيه هيدروكربون اليفاتي حلقي، مش هينفع يكون حلقي، ما هو كربونتين، الكربونتين هيكونوا حلقه ازاي؟ يعني اقل حلقه لازم تكون 3 كربونات. اوكي، ممكن نخرج، لا لسه معانا وقت. يلا عائشة 31. تمام. هيدروكربون ألفاتي مشبع غير حلقي، عدد ذرات 14. لأن عدد ذرات ذرة الهيدروجين ب تساوي هتبقى 10. هتبقى ج. بص دلوقتي هو دكتورنا بيقول لي مين؟ هيدروكربون ألفاتي مشبع غير حلقي، يعني الكان عدد ذراته كلها 14. يبقى مبدئيا هو كان مين؟ سي و اتش. السي والاتش على بعض ب 14. يبقى جرب 3 هتبقى قصادها كام؟ 8. يبقى دول 11 مش هتنفع. يبقى 4 قصادها 10 تنفع. طب انت بتطبق مين؟ بطبق سي ان اتش الاتنين ان زائد الاتنين، ما هو ده الالكان اللي هو كان يا دكتورنا الصيغه الاحاديه. طب انا هعرف منين؟ والله يا جماعه لسه المخطط هنعيد ونزيد فيه. تمام. هو هنا بقول لك ملقاش حاجه فبدا يتفزلك. 32. المركب المقابل يعرف ب2 فينيل بهيدين، بصنف بأنه حلق غير متجانس، هتبقى ج. هتبقى ج. عدناها يا دكتورنا المره اللي فاتت، هتكون في هنا هيدروجين، هتكون في هنا هيدروجين هيدروجين هيدروجين، هنا مفيش حاجه، هنا مفيش حاجه، لكن هنا هيكون في هيدروجين هيدروجين هيدروجين. اي رابطه ثنائيه جنبها هتلاقي في رابطه او في هيدروجينيه واحده. فيا دكتورنا احنا معانا كام هيدروجين دلوقتي؟ معانا 9 هيدروجينات. طب معاك كام كربون؟ عد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى معاك 11 كربون. ومعاك كام ان واحده بس، فهتبقى حلقي غير متجانس عشان الان دي. تمام. 33. الهيدروكربون الذي له صيغة جزيئية C13H26 معرفتهاش. تعالي نجرب. هو دلوقتي ده بيخضع لأنهي صيغة؟ CnH الاتنين N، صح؟ الصيغة دي كانت صيغة مين؟ كانت صيغة الكين، وكانت صيغة حلقي مشبع. تمام؟ فهتبقى الإجابة؟ بس حتة الألكين والحاجات دي أنا بس مش فاهماها. ما هو عشان لسه متشرحتش ليكي والله، يعني أنا قلت والله قعدت أنبه والله إن هي يا جماعة هتتشرح تاني. أوكي؟ يعني بداية الحصة الجاية شرح هنمسكها بقى إيه؟ نفرمها، فاهمة؟ ماشي. يعني هنمسك المخطط، هتبقى كل حصتنا على المخطط. 34. بس لحظة هنخرج، لحظة هنخرج وندخل تاني من نفس اللينك ومحدش يتأخر. تمام؟ المركب العضوي مقابل يسمى كينولين. جميع العبارات التالية تنطبق عليه ما عدا هتبقى دالي. هو خلي بالك ان في ان هنا، تمام؟ فهو حلقي غير متجانس، صح؟ عدد روابط باي بيساوي 5. يعني ايه رابطة باي؟ تمام؟ بص دلوقتي لما احنا نقول لك ان في حلقة شكلها عامل كده وحطيت لك رابطة ثنائية، يبقى دي رابطة باي، يبقى الثنائية هي الباي. تمام؟ يبقى بيساوي 5 يا دكتور اهو. تعالى نعد 1 2 3 4 5. ايوه. طب صيغته يا دكتورنا دي هنرسمها عادي. تمام؟ تعالى نرسم دلوقتي يا دكتورنا. هنجيب الان اللي فوق اهي، ماسكه في واحده ماسكه في واحده ماسكه في واحده ماسكه في واحده ماسكه في يا دكتورنا بالشكل اللطيف ده. وهنا نفس الكلام، لازم ترسم هنا رابطه ثنائيه رابطه ثنائيه، والناحيه التانيه يا دكتورنا هنا رابطه ثنائيه، وهنا برضو كان مين؟ رابطه ثنائيه، وهنا كده كان رابطه ثنائيه. احنا اتفقنا مع بعض ان كل واحده ماسكه في رابطه ثنائيه هتبقى ماسكه في مين؟ هتبقى ماسكه في اتش يا دكتورنا بالشكل اللطيف ده. تمام؟ ما عدا الروابط اللي ماسكه في 4 ذرات. تمام؟ ممكن ترسمها عادي، يعني كربونه ماسكه في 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 كربونه بالشكل ده، ماسكه في ان، ماسكه يا دكتورنا في كربونه ماسكه في كربونه ماسكه في كربونه، وتبدا بقى ايه؟ تعد الروابط. طب يا دكتور انا زهقت،
لا ما تزهقش، تمام؟ لانك طول ما انت بترسم دلوقتي قدام مش هترسم، يعني اتعلم ترسم دلوقتي عشان قدام ما ترسمش. اتفقنا؟ اهون بالمنظر اللطيف ده كده يا دكتور. كده دي الرسمة الحرفية بتاعتها. يلا لو جينا نعد الاتشات هتلاقي كام؟ 1 2 3 4 5 6 7. يبقى يا دكتورنا انت معاك كام اتش؟ 7. ومعاك كام كربونة؟ لو عديت الكربونات هتلاقيهم كام؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى يا دكتورنا عندك 9 كربونات و7 اتشات. طب وعندك كام ان؟ واحدة بس. يبقى خلاص الصيغة دي صح. طب عدد الروابط سيجما به 19. تعالى نعد الروابط سيجما. بص هنعدهم يا دكتورنا. ادي رابطة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، 9 10 11 12 13 14 15 16 17 يا دكتور. 17 مش 19. تمام؟ يبقى خلي بالك ان الرابطة الثنائية كان فيها عبارة عن واحدة سيجما والتانية كانت رابطة مين؟ باي يا دكتور. اتفقنا؟ طب إذا دلوقتي يا دكتورنا ده سؤال خد منك مثلا دقيقتين، هياخد مني 4 يا باشا. لأ، هو خد مني دقيقتين عشان بفهمها لك. بعد شوية السؤال ده مش هياخد منك دقيقة واحدة. تمام؟ رقم 35. صيغة المركب التالي تمثل سلسلة متفرعة. هيكون يا دكتورنا سلسلة متفرعة لأن فيهم واحدة سقطت من المستطيل. تمام؟ يبقى سلسلة متفرعة. 36. يلا يا محمد يا سمير. الأسئلة دي يا دكتور أنا ما كنتش يعني ما حلتهاش. اقرأ السؤال بس، اقرأ السؤال. جميع المركبات التالية تعتبر مشتقات هيدروكربونية ما عدا. تعال نشوف. احنا واخدين ان رمز ايثر ثنائي الميثايل، احنا واخدينه ان رمزه كده، واخدينه المرة اللي فاتت. تمام؟ ادام فيها اكسجين يبقى هو مشتق. ما احنا قلنا ان الهيدروكربونات كانت كربون وهيدروجين بس. طب الكحول الايثيل يا دكتورنا احنا واخدين الصيغه بتاعته اللي هي كانت مين؟ سي اتش 3 ماسكه في سي اتش 2 ماسكه في او اتش، واخدينها على السبوره والله في المتشابهات. طب اليوريا احنا يا دكتورنا واخدينها ان هي كانت مين؟ سي ماسكه في رابطه ثنائيه ماسكه في ان اتش 2 برضه ماسكه في مين؟ في ان اتش 2 بالشكل اللطيف ده. دلوقتي ده عنده اكسجين هيكون مشتق، ده هيكون عنده اكسجين فهيكون مشتق. السؤال ده نفسلين، النفسلين انا معرفوش. ادام ما تعرفوش يبقى هو اصل انت بتستبعد ده هتستبعد ده هتستبعد ده يبقى مفيش غير ده. طب والنفسلين عامل ازاي يا دكتورنا؟ حلقتين بنزين متصلين ببعض بالمنظر اللطيف ده. تمام؟ اتفقنا؟ 37. كل عدد من ذرات الكربون لتكوين مركب هيدروكربوني مشبع ومتفرع. تعال نجرب. دلوقتي انا ما قداميش حل او ما قداميش اوبشن غير ان انا اجرب الاختيارات. اقل عدد من ذرات الكربون لتكوين مركب هيدروكربوني مشبع، يعني في كل روابط فيه احاديه ومتفرع. دلوقتي لو احنا عندنا مثلا 4 كربونات، هل ممكن يكون في ذره متفرعه؟ يا دكتور ايه المشكله؟ ده جت من اول مره، النصيب بقى هنعمل ايه؟ تمام؟ اتفقنا؟ 38. الصيغة البنائية لجزيء هيدروكربون أليفاتي غير حلقي به 6 ذرات كربون و3 روابط ثلاثية. هي احنا عايزين 1 صيغة صح و3 روابط ثلاثية. مبدئيا ده عنده رابطة ثنائية رابطة ثنائية رابطة ثنائية استبعدناه. اتفقنا؟ ده عنده مشكلة. ليه يا دكتورنا؟ لأن الكربونة دي ماسكة في 3 روابط بس، يبقى غلط. تمام؟ طيب هنقارن بين مين؟ بين جيم وب. تعرف تطلع لي الفرق أو الغلطة في ب ولا جيم؟ جرب. هو محتاج يكون 6 ذرات كربون وتكون فيها 3 روابط. حلو. تمام. جيم فيها كام واحدة؟ 2 4 5. يبقى غلط. 2 4 6 يبقى ب.
طب في غلطة تانية في جيم واخد بالك منها؟ ده هنا حط الهيدروجين انه ماسك في 4 روابط، والهيدروجين بيمسك في كام؟ في رابطة واحدة. تمام؟ واخد بالك من التفاصيل؟ خلي بالك منها. أيوه. 40. أي من الصيغ الآتية قد يمثل مركب حلقي غير متجانس ومشبع؟ هنرسمهم كلهم، ما قدامناش حل غير ان احنا نرسم. احنا اتفقنا مع بعض ان احنا هنرسم. هو عايز حلقي، تمام؟ هنرسم ألف يا دكتورنا، أدي كربونة ماسكة في كربونة، ماسكة في كربونة، ماسكة في أكسجين، ماسكة في كربونة، ماسكة في أكسجين. طيب عندنا كام اتش يا دكتورنا؟ أدي واحدة واحدة، ودي واحدة واحدة، ودي واحدة واحدة. خلصت. في مشكلة لأن الكربونة دي مالها؟ محتاجة اسمها ايه يا دكتورنا؟ محتاجة ربطتين، فألف غلط. تمام؟ ب نفس الكلام. طب بص على جيم بقى. لو جينا نرسم جيم هنلاقي كربونة ماسكة في كربونة، ماسكة في كربونة، كربونة ماسكة في كربونة، ماسكة في أكسجين بالشكل ده. هنا يا دكتورنا أدي اتشاية ماسكة في اتشاية، اتشاية ماسكة في اتشاية. ما هو كلمة مشبع يعني كل الروابط أحادية. طب مين اللي قال لي؟ أنا ما أعرفش والله، هقول لك. تمام؟ هو دلوقتي خلاص يعني عجز عن إن هو يلاقي أسئلة فبيتفزلك بقى. 40. أي مما يلي يمثل الصيغة العامة للمركبات الحلقية المشبعة المتجانسة وغير المتجانسة؟ طيب MML يمثل الصيغة العامة للمركبات الحلقية المشبعة، يعني خلاص زي المركب اللي احنا رسمينه فوق. المتجانسة والغير متجانسة، طب ما هي يا دكتورنا الغير متجانسة كانت مين؟ كانت CnH الاتنين N، يعني يا دكتورنا C5H10 مثلا. تمام؟ يا دكتورنا O، صح؟ طب لو هي كانت متجانسة بقى، يعني مثلا كربونة ماسكة في كربونة، ماسكة في كربونة، ماسكة في كربونة، ونكمل الشات بتاعتنا بالمنظر الجميل دون. تمام؟ هتبقى كام يا دكتورنا؟ C10 أو C4 H كام؟ H8. معنى كده CN H الاتنين N. خلاص؟ مين صح فيهم بقى؟ هي بقى صح بس التانية غلط. تمام، تبقى جيم. جيم مفيش غيرها، لأن هنا دلوقتي هي ال N بتمسك في 3 روابط. يعني لو شلنا ال O وحطينا مكانها N مثلا هنا، فهتبقى ماسكة في H مثلا، يبقى هنا هنزود زائد H ماسكة في N، فهتبقى جيم. حلو؟ متفق معايا؟ أيوة تمام. اوكي. فاطمة عايزة اجازة؟ فاطمة عايزة اجازة؟